الطرفيه ولك روسنا صارت طبل. صار استاذي. ولك تعال. استاذي. الله اكبر على راسك. إيه؟ ولك راسي صار طبل، ولك ما صار لك يومين مشتغلت، شعري قلبته ابيض. صار استاذي. شنو صار استاذي؟ نصي جاي اشتغل انا، شوف الشغل بشوم على راسي. طفيته استاذي. طفيه. طفيته. تدري لو مو اخوك صاحبي انا طردتك من ثاني يوم؟ ليش؟ فقره ومساكين وحال الضيم حالكم. لا وفوقاها اسمه بندق. اسمه بندق انا، واخوي اسمه فستق. وابوكم حبه ابيض. وامي لوزه. وين قاعدين بكيس مال مشكل انتوا وشنو؟ انا ما استاذ. ولا؟ ما استاذ. لا تجدع قلبك روح ابيك. استاذ. حباب هواي شغل عندنا وشوية احترم الشغل اللي حطيناك فيه وقدرناك، انت رجال فقير. استاذ. روح جيب لي شاي. شاي؟ صار استاذ. من ايدك. صار استاذ. وصير زين. صار استاذ. يلا. صار استاذ. يلا رحت؟ لا صار استاذ. شاي وين؟ شايك استاذ. ها استاذي تفضل، بس ما قلت ابو العطوري وابو تفاح. الله اكبر، ولك منين جبت هذا؟ من المحل غيرتك تجيب لي شاي. ولك استكان يا اثول استكان. صار استاذي صار. يلا هسه شي. يلا. تفضل استاذي. شنو هاي؟ مو قلت استكان؟ هاي استكان. شو اسوي بيه؟ انت غير قلت لي صدق، انت ما قلت استاذ احنا مصورين، شو نسوي بالاستكان؟ ها مو نحتاج هذا للصور يشيلونه مثل كاس العالم. ها؟ تعرف روحك انت شني؟ لا. انت عبارة عن طرقاعه وطاحت على راشي، قصدي راسي. ايه راسي لو راشي؟ راشي ودبل. امشي ولك، جيب لي شاي اشرب. يعني بي شاي خلينا؟ اي. صار استاذي. يلا. صار استاذي. يلا حبيبي لا تشلع قلبي يلا. هاك استاذي. هاك لك شاي. هاي شنو هاي؟ شاي. جايب شاي ابوي مثل؟ شاي انت غير قلت شاي، حطيتك نص تفاحة ونص عطور. الله ينتقم منك، الله ينتقم منك، ولك شنو من غباء انت شايل؟ ما ادري. اروح اشرب نفسي احسن. اريد منك ولك اسمع. ايه؟ تطب وتنظف الصاله راح تجي الزفه. ايه؟ وانت راح تعرس؟ راح تعرس؟ بابا مو انا اللي اعرس، راح تجي الزفه لنا، غير احنا ناش عندنا نجاره غير مصورين. شو يسوون شايل؟ يصورون العروس والعريسه. ايه. ايه؟ ويا ياخذ المصور. يا هو انا. ليش انا شنو ما خليني هنا؟ انت هنا منظف. ما لك شغل، ما تدلل هاي السوالف، شغلتك تنظيف وبس. ماشي استاذ يلا. واللي يجي يقول له راح اشرب شاي، انا اظل وراك. هسه ثاني يوم اقعد لهم هنا هذول العرسان. يلا. يلا ثم ولا استاذ انت روح. السلام عليكم. السلام عليكم. حبيبي انا بالعرسان، وين؟ شلونكم؟ ايش بيك حبيبي؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ انتم انت العروسة وهذا العريسه؟ لا هاي الزرده وانا العريسه. لين تتوزعون؟ باص ان شاء الله. حبيبي غالي تفضلوا. حبيبي نريد نقص الصور. تقصون صور؟ خادم انا. ها بس اخي اكو صورتين انا احب لا اتقصها. شنو؟ يو انا اقص لكم بديل. حبيبي نريد ناخذ صور. ناخذ صور ناخذ صور. تاخذون؟ كان ما تقول لي سهلة. هذيك كذي. هاك. شنو انت اثول؟ دقط. هاي شنو شنو؟ دقطوا بها صور، ما تردون صور؟ اي فد مرة ناخذهم ونبيع بهم بالشارع. مشكلة ايش تردون حبيبي بس قل. حبيبي نريد ناخذ cute صوره. انتم جايين من الكويت؟ يا مية هلا اهلا وسهلا. يا كويت حبيبي انا وصديقي نريد ناخذ صور. تاخذون؟ ايه. كم كيلو تاخذون؟ حبيبي لا كيلو لا كيلو. حبيبي ايش بيك اثول؟ ايه. يا جبتك. اقول لك بس فهمني، يا هو العروس بيكم يا هو العروس. حبيبي لا عروس لا عريسه، ايش بيك انت؟ مستادي قال هو راح تجيك زفه. مو احنا يجوز. مو احنا مو احنا. مو انتم؟ اي. حبيبي انا وصديقي نريد ناخذ صور جوا. ذكرى ذكرى. ام كلثوم. جاي تفتين؟ سميت؟ ايه. طبوا طبوا جوا هسه جايكم. يلا روح طبوا افتهم. هاي تو. بس ما قالوا لي يا هو العروس ويا العريسه. صديق كذي فوق صور ببلاش تريد؟ ايه اهلا وسهلا بكم، بس قبل لا ابلش بالصور، يا هو العروس ويا هو العريسه. حبيبي لا عروس ولا عريسه. انت ايش بيك شلت؟ اصدقاء اصدقاء. يعني ماكو مو احنا مو احنا اللي زفه. يعني مو انتم اللي زفه؟ لا لا. مو انا ظليت يعني اشك. لا لا, لا يجوز غيرنا يعني. هسه تاخذون صور؟ ايوه. خادم شوف الوشك. يا بعيد تعال اقعد اقعد. يا هو كبير فيكم. توقف. لا انت شعرك اعلى. اقعد هنا. انت شو؟ دقيقة. اقعد ابو نوح. هذا شنو هذا؟ ما يكفيني هذا. لا يكفيك والله يكفيك. ضحك علينا انت قاعد؟ حبيبي شنو اضحك عليك؟ اعطيني مجال، احنا هاي دوالغنا، اعطينا مجال. اقعد اقعد، واذا ما يكفي اقعدك بهاي القندره. لا هاي ما تكفيني. بالقندره قاعدة. لا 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 والله. وتكفيك هاي؟ عم صديق انت ايش تتكلم؟ عم شنو؟ بس اعطيني مجال، انا حاخذ لك هسه قاعد. خلني اشوف. اقعد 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 اقعد، اعطيني مجال. شوف. لا لا ذاك وشه ما مبين، شلون انت قاعد هاي القعدة؟ يا القعدة. انت والله قوم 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 قوم، سوالفكم هاي. لا اضحك علينا. حبيبي اعطيني مجال اضحك. شوف افتر افتر. لا هذا الكاميرا مالته هذا. شنو تبيع بناطيل انت؟ ايش بيك؟ شنو غير جاي اصوركم انا ولا؟ شنو كاميرا؟ كم انا مدة قاعدة قاعدة حتى الكاميرا شوي. حبيبي صور خلينا نروح تعطلنا. دقيقة يلا اقعد، تعال اوقف بصفي، يلا اوقف بصفي. اقعد انا. اقعد اقعد هنا. اقعد بصفي، حط ايدك هنا، مو تحط ايدك، ارفع راسك هناك هناك هيك هناك، وانت شوف وشك هيك. خلي هنا هيك هناك، دور وشك، لما قاعد تصير حلوة، انت دور وشك لهنا. متزعلين؟ لا مو انت مو مزعلين، هي هاي صورة فيكة جديدة، حتى اللي باوع لك من هناك يشوفك، واللي باوع لك من هناك يشوفك. هذا هو، بس انه مجال. شوف شوف ما تجي ما تعال، انت لابس ساعة، غير تقول لي لابس ساعة؟ مو يطلع الوقت بيش الساعة خليك صورة. حبيبي لا اريد صورك ولا هاي. ابويا معود ابو شباب، اعطيني مجال يا معود. رايحين. ليش؟ شباب صوتكم واصل للشارع يا معود. يا هو انا ابو المحل. هذاك هو. هي هي لازم الكاميرا، اي حقك. كله من وراك. هو يا اللي جاب هذا الوقت ولزم كاميرا. شكو شكو يا معودين، معودين شكو. معود يقول له صورة اريد ذكرى انا صاحبي. صار سنة سنة صار. ما لكم شغل بهذا، عامل وجديد وصار له يومين واثول. نروح نروح. لا لا ما تروحوا. لا اكو واحد خليه اثول بالمحل. هاي بعد شو اسوي؟ اخوه صاحبي ما لا لا مسحها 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 بوشه مسحها. اسكت انت ظل بهاي سوالفك، ظل عمي. ماكو لا ما تروحوا ما تروحوا ما تروحون. يلا اشتردوا وانا حاضر. شلون رايدين الصور يعني مثلا؟ صورة على ذوقك حلوة، انا وصاحبي ذكرى. يكون كويتي حلوة. ما عندي كويت. انا عندي شنو السالفة؟ احنا هناك تذكرت. بعد عندك هناك؟ صدق والله بالكويت. استاذي انا الحيرني ما عرفت. اسكت خل اسولف. نروح نروح. لا ما تاكل. بس انا نفسي. لا مو نفسي، لا بس حركات جديدة، ما راويتوا حركاتنا جديدة؟ راويت اياه. اقعد. انت تقعد هنا، انا افضل هذا الشيء طبعا. لا وهذا استاذ جيبك. استاذك موجود. وافضل نفس الشيء عنا. تجي انت تقعد بهذا احلى وانا اشوفه ارتب يعني. يعني اقعد هنا. تفضل يستريح يستريح. مشكلة يلا. لا مو حتى الكاميرا تدق هنا تجي هنا تطلعون اثنين. اي مو ما يسوون ما قبالي. تعكس تعكس. شوف والله خل نشوفها. شوفه شوفه استاذي باي. اقول لك عباس. استاذي يمكن ما تجي. لا استاذ انا محيرني ما عرفت العروس من العريسه. لا تبين تبين يمكن العروس ما عرفت. بس ما رخصتك. العروس ما عرفت. بس ما رخصتك. ها تعال هنا. وانت قاعد هنا. حركتنا الثانية، الحركة الثانية ما شافوها عباس. ما راوي غير تراويهم وياها. شوف. ها ايه جاي. هسه راح تدق الكاميرا تدق هنا تدق هنا. اثنين مال لا. تعكس؟ اقول لك. ها استاذي. شو ذولا طلعوا؟ استاذي يمكن الحركات ما عجبتهم. لا انا اذن اقول لك. لا صدق يعني 2017 كله جديد. انا دوختني استاذي شغله واحدة. شنو؟ ما عرفت العروس من العريسه. لا مو ذولا. شنو مو ذولا؟ مو ذولا العروس والعريسه. لا صدق وانا ماخذ غيبتهم صار لي ساعة، العروس والعريسه طايحة برقبتهم. اثول. اقول لا شفت الزفه وراهم، لا شفت هاي. استاذي جت الزفه، جت الزفه. zoom دوشك. انت zoom وانا راح اقعد. يلا انا راح ا zoom. راح اجيب اللف اللي هذا العروس والعريسه واجيك. تلقاهم بالباب. وجوعانه تخيل اللفات كلش. ما اوصيك وليدي بندق، اريدك تتلقاهم ذاك الملقى الحلو. عافية وليدي. ليش تطقني؟ ما يخالف انا استاذك هنا. راح اجيبهم وياك استاذي، اجيبهم. عافية. ذاك جابنا وجايهم هسه. لا لا تتهور على كيفك. انا ترى اتاريهم هنا، لا لا اتاريهم انا ورا الحاسبة. صار استاذي. عافية. الله ياك استاذي. ما اوصيك. الله يطيح حظك استاذي. تحية تحية تحية.